السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. نهضروا على واحد الحكاية اللي راهي دايرة ضجه بخصوص الاطفال هذوك ثمانية اللي من العاصمة سرقوا قارب تاع واحد الانسان مسكين، انسان مسكين خدام كيما الناس. اي داولوا البابور تاعو، يعني الفلوكه هذيك ولا كيما نقولوا حنايا، سرقوا القارب تاعو ب 85 حصان من صاحبه ويصلون الى اسبانيا دون مرشد. الطريقة اللي راحوا بها، داروا واحد l'application وتبعوها، بدون ذكر l'application، ما نذكرهاش وما نهضرش على الطريقة كيفاش راحوا كيف هكا، parce que انه راني نبين للناس ونشجعهم. الحاجة اللي اثرت فيا يعني وقلقتني هي انه هذو الذراري ولاو يفتحوا حساب في التيك توك، ولاو الناس يكبسوا لهم ويشجعوا فيهم. est-ce que نتوما المشكل؟ السيد داولو نتاعو الرزق تاعو. ثاني حاجه، راكم تشجعوا فيهم باش ولادكم، زعما كش راكم تشجعوا فيهم باه ولادكم يشوفوهم ويقولوا حاجة مليحة ويديروا كيما هما ويروحوا يحرقوا. هذه العفسة اصلا نتوما تشوفوا هما مزيان اللي سلكوا، الحمد لله يا ربي، بصح مين ذاك شوفوا الطريقة الايجابية، ما تحسوش غير الحاجة السلبية. المهم هذا هو التعليق تاعي اليكم، التعليق علقوا كما شئتم.